السلام عليكم الإخوان. بونجور توس، مرحبا بكم توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صرات العادة باش نشوفو الكينتي تاع غدا اللي غيكون فوندغودي لو 12 مارس 2021 في 2150 مترو مع ال5:30 ديال العشية. رينيون ان كورس 51 ألف الأورو. دونك درنا الشيمة اللي كنخدمو بها ديما. بالنسبة للكينتي ديالنا قبل ما نكومونسيوه ديال غدا ندويو على ديال اليوم. صراحة ديال اليوم بقى فينا بزاف بزاف بزاف. دونك في الفيديو الأونز كنت قتلتو ليكم، مي اللي تمعنت في الكورسة واللي تلعبو انا في لاباز في الراس الأونز، ولكن لسوء الحظ ما داك السيس ما لعبتوش، ما جمعتوش مع الواحد والخمسة. دونك كان عندي السم ديال العودة اللي هو الأونز وما قدرناش نتخلصو في جروب اون لي كينتي. هذا باش تعرفوا بان الأونز ما حيدناش. الأونز في تيرسي سيس الاس 5، دونك هادو كلهم جاو على برا. الطريز اللي ما كانش عندنا. بالنسبة للسد العودان اللي لعبنا 11 7 العودان 11 1 5. دونك هذا اللعب ديال الجروب الأونز الان 5 6 ما فرقناهم. دونك هنا كاين عاوتاني الأونز ان 5. دونك هنا هذا اللعبة ديالي انا الأونز في الراس حطيتو هنا مع الان، عاوتاني الأونز هنا مع 5 11 1 ديما توجور 11 1 11 1 5 و كاين 6 بجا وراهما. دونك الأونز هادشي كلو اللي كنوريكم كلشي ملعوب فيه. الأونز 5 1 11 داك 6 ما بغيتش ندخلو، مي خواو بينا هاد 12 7. دونك خديناهم كباز ما جا منهم حتى شي واحد. هنا كيبقى هذا هو لوجو. دونك هذا اللعب ديالي اللي فيه الأونز في الراس انا حطيتو في الراس. دار كاتريام كون دارها تروازيام راه مزيانة وقتلتو ليكم في الفيديو، مي هاديك الساعة راه ما كانش عندي. ملي تمعنت في الكورسة بالليل مزيان عاد جبت داك الأونز. دونك حتى حنا راه كاع ما تخلصنا به مالغري لعبنا مزيان. مي بون الهدف ديالنا نشوفو الكينتي تاع غدا. دونك اون كومونس نوتر كينتي دو دومان افيك لو نيميرو 1 سي دوكس بارفان. وبالنسبة لهداك الكينتي ماشي زعما بالنسبة للجروب اون لي كينتي علاش ما تخلصش فيه، حيت الدراري ما لعبوش 8 طوال. دونك كان عندنا في 8 طوال البونيسكات راه خلص كتدي فيه 5 د البونيسات الا واحد كاع ما شفتو ورقتو نيت من الجروب ديالي زاد الأونز، حيت انا شاف الأونز حطيتو ضارب بالكاط هو و5 وجمع 5 أونز خداهم بالنسبة لتفرج في الفيديو. اللي تفرج في الفيديو راه كان ساهل باش يلعب داك الأونز. دونك اون كومونس هاد الكينتي ديال غدا افيك دوكس بارفان. دونك لونترينور غيو و لو درايفر إريك رافان. ديفيري دي بوستيريور اونغر دو 8 ans عنده دوزيام ساتيام بروميي ديسلونسي بروميي اي دوزيام. دونك بالنسبة ليه كيبقى خاسر مع 7 ورابح 3 والويت. ما غاديش نقتلوه وغادي ناخدوه ك اوتسايدر هنا يتلعب. Et on continue avec le numéro 2, c'est Dame Verte. Donc l'entraîneur Pete remonte. Le driver dévale destin. Donc il n'est pas déféré. Un de 0 premier, 4e, 0 5e, 0 5e et 4e. Donc كيبقى جاي ما خسر ما حتى شي واحد في هذا الجروب، رابح 3 وحتى الأونز، يعني صحيح هو الصحيح ديال هذا الجروب. بالنسبة لي انا غناخدو ك اوتسايدر هنا حيت ما مديفيريش. كون كان مديفيري نقدروا نلعبوا به كفافوري. Et on continue avec le numéro 3, c'est Diablo de Refaire. Donc هاد 3 عندك ديال جون بيير توغمان غيدي دافيد تومان اونغر دو 8 ans 4e 6e 3e 8e في لا ميزيك. غدا غيعطيوه لكم فافوري
بالنسبة لي أنا كيبقى خاسر مع 6 12 2 8 1 دونك غندوزو مالغري بغيتو تلعبو نتوما لعبوه. Et on continue avec le numéro 4, c'est Ekiango Donil. Donc l'entraîneur c'est Moui et de Bled. Le même entraîneur, le même driver. 6e, 8e, 2e, 6e, 7e عندو فلاميزيك نتاعو. دونك كيبقى ضارب داك السبعة غدا راه صحيح حتى هو. بالنسبة لي هاد الربعة اللي كيسمع الفيديو راه كميور طوكار غدا. Et on continue avec le numéro 5, c'est Darling Lorraine. Donc, le déféré des 4, le driver derrière, le même driver, le même entraîneur, distancé 9e, distancé في المونتée et 7e. Donc, pas de distance autostar ما دايرهاش بالنسبة لي أنا نقصو من الحساب. Et on continue avec le numéro 6, c'est Dream to Guis. Donc l'entraîneur Hamel, le driver Alexei Abrevard, 4e, 1er, 3e distancé, 1er et 2e. عنده واحد لا بتيت رونتري ديال 3 موا. دونك بالنسبة لي هذا كيبقى هكا اتونسيون منو هاد لو نيميرو 6. اي اون كونتيني حيت ما خاسر ما حتى شي عاود ما عندي عليه حتى حجه هنايا جاي براني والعاود ملي كيكون براني راه ما صعيب تقتلو. Et on continue avec le numéro 7, c'est Concerto Guide. Donc l'entraîneur Sassier, le driver Tony Lebeller, 7e, 5e, 1er فلاميزيك عنده. دونك كيبقى خاسر مع الكات اللي خديناه كطوكار، رابح الويت ورابح الان اللي خديناه كاوتسايدر. دونك بالنسبه لي هاد السات كيبقى ماشي بعيده عليه 5 بلاصه غدا. غادي ناخدو لكم هنا كطوكار، يعني هذاك هو جدو 5 بلاصه ولا ما كاينش. اي اون كونتيني افيك لو numéro 8, donc c'est Dexter Debout, déféré des 4, Franck Leblanc, le driver Nevar, l'entraîneur Franck Leblanc. عنده واحد 3e هنا كندارها كطوكار 0 5e 0 6e ديستونسي. ملي كندير 3e كنت شديت البونيس هنا ولا مع الكينتي عقلت على هاد ديكستر ديبو كنت لعبتو. مي غدا كيبقى خاسر مع 7 والواحد. دونك بالنسبة لي 7 والواحد كيبقاو حسن منه، انا نقصو عليه. Et on continue avec le numéro 9, c'est Elena de Biencourt. Donc l'entraîneur Pellerin, le driver Barassin, 08e 3e فلاميزيك. دونك هاد العاود كيبقى عنده غدا برومي اونديكاب، بالنسبة ليا نقصو تا هو. Et on continue avec le numéro 10, c'est Copsy. Donc le driver Dominique Lecnon, le même driver, le même entraîneur, déféré de antérieur, mal de 9 ans, 1er, 4e, 1er, 2e. انا ما كنلعبش النمرة 10 في لوطوستار، مي غدا العشرة راه كيبقى صحيح ما تلعبوش، راه يقدر يجي يربح كاع. ضارب 13 و 11 يعني كيفرض عليا راسو كفافوري هنا. Et on continue avec le numéro 11, c'est Caucasien. Donc l'entraîneur Gelou, le même entraîneur, le même driver, distancé 7e 0 et 6e. خاسر مع 10 و 13 كيبقاو لايحينو كاع اللور. دونك بالنسبة ليا غدا ندوزو. Et on continue avec le numéro 12, c'est Equinox. Donc l'entraîneur Bruno, le driver Mathieu Abrevard, 3e, 6e et 5e في لا ميزيك. كيبقى مال دو 7 ans راه كيمشي ميم ديفيريش ديما. دونك ضارب 3 و 13 كيبقى غدا كميور فافوري بالنسبة ليا اللي كيسمع الفيديو، راه جاي غدا باغي يربح غانيو. انا نعطي لكم غانيو لو نيميرو 12 غدا. ايكينوكس غدا خصو يفرح بالكاميلة يربح كينتي نتاعو.
اي ولكن عنده دوزيام بوطو يقدر يدير دوزيام. المهم راه كاين. Et on continue avec le numéro 13, c'est Carthago Della, donc déféré des postérieurs, Ongar de 9 ans. L'entraîneur c'est Christian Bijon, le driver c'est Bijon. دونك هاد العاود عنده دوزيام ساتيام ويتيام. فهاد دوزيام تحسن مزيان بالبيان فيها، كان دارها على 12. دونك كيبقى العشرة لايحو في التوش، 12 هو ضاربو. مي بالنسبة ليا غدا ما نقدرش نقتلو، وغادي نزيدو لكم هنا كفافوري. دونك جوج من لهنا راه كاينين، ولا ثلاثة كاع، ثلاثة علاش لا، الا ما فايرش شي واحد فيهم والباقية من اللور. Donc on continue avec le numéro 14 et termine notre quinte. Donc c'est Deva Borgard. Donc Van Aert, l'entraîneur est le même driver. هاد العاود عنده 0 6ème 7ème 7ème 0 9ème premier في لا ميوزيك. دونك كيبقى هنايا ما خسر ما شي واحد في هاد الكينتي، مي راه رونطري داير الدخله، لا ميوزيك ديالو شويه مدكدكه. دونك انا نفضل ندير ليه هكا غنكونو سالينا الكينتي ديالنا وخدينا 8 ديال النويمرات خليناهم ليكم غدا. دونك في لا كوتي فافوري 10 12 13، لا كوتي اوتسايدر 1 2، à la côté tocard 4 7. attention toujours le numéro 6. خدينا كفافوري 10 12 13، كاوتسايدر 1 2، كتوكار 4 7. attention رقم 6 غدا. دونك هادو هما 8 النويمرات اللي خدينا. كنتمناو الاعجاب بالفيديو، لي لايك، اللي باقي ما كليكاش على لا توش ابوني ابونا مرحبا به باش ما يبقى يزقل حتى شي كينتي. بون شونس ا توس اي ميرسي. كنتمناو نفرحوا غدا كاملين بينا بهاد الكينتي، راه غيكون في هاد النويمرات. الله يعاونكم الاخوان.